سبع حاجات أمك خبتهم عنك طول حياتها وآن الأوان إنك تعرفهم. أمك عيطت بينها وبين نفسها كتير بسببك، بس أنت ما شفتش دموعها. بكت في وقت ضيقك وهمك، في وقت احتياجك وضعفك، في وقت فشلك ووقوعك. كنت غلطان لما افتكرت إن محدش حاسس باللي أنت فيه. صدقني أمك كانت حاسة أكتر من أي مخلوق. أمك في كل أكلة كانت بتبديك عن نفسها، ممكن يكون كان نفسها فيها، بس سابتها لك بفرحة وحسن نية وحب وطيب خاطر، لأنها بتفرح لما تكون أنت فرحان. أمك كانت بتتحرق من جواها لما جيت تتجوز، علشان حتة منها تسيبها وتمشي، ومش بالساهل. اللي شالته في بطنها وكان حتة منها يفارقها في يوم. وعلى الرغم من كل الحزن ده، كانت فرحانة على فرحك، لأنك هتبقى مع اللي بتحبها. والدموع اللي في عينيها وقتها ما كانتش دموع فرح على قد ما هي كانت دموع فراق، اللي هيسيب جواها علامة طول العمر. أمك كانت في خدمتك لحد ما كبرت، نظرها ضعف لما كانت بتذاكر لك، اتلسعت وتعورت واتخبطت وهي بتعمل لك اللي بتحبه طول حياتك. جروح انت يمكن مش شايفها، لكنها كانت أثر للحب اللي مليها. أمك استلفت، جت على نفسها وبدتك عن كل حاجة، وقعدت سنين حرمة نفسها من حاجات كتير كان نفسها فيها، لكن عمرها ما حسستك بحاجة. أمك بتشكر فيك من ورا ظهرك مع كل الناس، خلت الكل يبصلك بعين الحب والاحترام. الناس حبيتك من حب أمك فيك، هي اللي شكلت في عيون الناس تقديرهم واحترامهم ليك. أمك عملت قد اللي قلته ده 100 مرة، لكنها كانت مخبية عنك وعندها استعداد تعمل المستحيل علشانك. أمك هي سندك، هي الظهر اللي شالك وانت مش حاسس، هي الإيد اللي تمدت لك 1000 مرة في وقت غرقك. أمك سحر رباني ورحمة جت من الدنيا دي علشان تخفف عنك.